ولذلك كان رسولنا عليه الصلاة والسلام عندما يعرج المثلث كان 3 درجات بس، والله كده حتى نتدبرها. احنا بقينا عاملين 50 39 ألف درجة، عايزين نوصل، عملنا سلم أمام. ده ال3 دي مقياس لا نتعدى. فهنا ادالك صفة الوحدانية اللي لا تدري عنها شيء، اللي نسيته أبوك آدم النشأة الأولى اللي شكل 7 مليار وجراح الأرض وفراس الماء تأتي كلها في الحين. هنا وجدنا نواة الخلق، أنت شكلك نواة لسه نازل، هتجيب المادة، يبقى أنت نواة رقم 1 عشان تشهدوا بالوحدانية. سبحانه وتعالى. وجدت المادة اللي هتخلق منها رد الفعل، يبقى أنت الفاعل، جبت المفعول به المادة اللي هتؤدي رد الفعل لإدارة المحرك. وإذا ما ادتلوش رقم 4 صفة التورث ما يشتغلش. لو اديته 3 صفة الوحدانية دي الديمومة لا يضعها إلا هو. 4 يبقى أديت إلى التورث. شفط ضغط حريق فرقع، شفط ضغط حريق يقول لك أروح فين بقى، خلاص ده الفيلم. لكن فرقعة عملت عملية حركة وديمومة قائمة على المادة المسمى ببنزين وزيت مائي وزيت مصر والذهب الأسود. هنا انت رقم 1 اللي هتبحث عن الواحد اللي وجدك، وقبل ما يجيبك وجد لك ال7 دول لك مقياس حتى تعرض له وتقعد تقول سبحانه في ملكه الى ان ترى وجهه العظيم. تصوم اكل وشرب ودنيا واكل كل حاجه، وترى وجهه الكريم العظيم يغنيك. يقوم يحسك يقول لك لو في ايدك بذره اغرسها، يبقى انت رقم 1 في البذره. رقم 2 أتزرعون أنتم أم نحن الزارعون؟ هو اللي بيحييها وبيميتها. وفي أنفسكم آيات ممكن تحطها تعرف في المصنع. فنوع البذرة الخلف الصالح زي ما احنا شايفينه كده. يعني ما أنا بقول لكم أنا أول واحد مصاب بحوادث كبيرة. فهنا ورانا الوحدانية في ذات أنفسنا، وهو علينا رقيب حتى نضع هذه الحسبة المعقدة البسيطة جدا المسمى بقشة قصمت زهر البعيد ولا نعم ما قلنا، والسهل الممتنع إلا من رحم ربه، إلا من رحمه ربه. انت الواحد تقدير الواحد اللي خلق لك 7 مقياس و5 صفات ملائكيه، ماء نار هواء تراب حديد، شكلوا لك بنيان مرصوص يحمل زوجين، لانه سوف ينهار عندما النفخه اصلا كانت جعز. ما كانوش هنا ادي كف ما تدبرناهاش جعز، ما هم جعزوا اخترقوا على طول، لا ألم ولا نصب من هنا لهنا، لانهم يعلموا المثلث اليقين. طمنهم ربنا بما طلب برؤيا العين، رأوها ورأوا ما كانوا يسعوا إليه من غير ما يتعبوا وياخدوا أجر حتى يكونوا عباد شاكرين. ونتعلم من سيدنا أفلا أكون عبدا شكورا، حتى أن يكون لنا نواه وتتعنصر تؤدي إلى مثلث. حتى عنده الدرع اليهودية علشان يعرف ان فيه تعامل افراحا هناك، علشان يعرفك خلاص كفى الله المؤمنين بهذا المثلث رؤيا اليقين شر القتال. فهنا انت رقم 1 عرفت ان اللي نشأك 1 واللي هيئ لك الحركة الكونية القائمة على 7 خلق 5 شيئين بنيان من ماء نار هواء تراب حديد ومن الماء كل شيء حي واتكى عن نصره، وأن مرتقى سبحانه وتعالى على العرش. عليك رقيب هنا لمرء بمقياس مثلث نواة الذرة لوقع الرياح إن لم تراه فهو يراك.
النفخ. النفخة الثانية ترى، الأولى لا ترى حتى تبحث كما بحث الموتور عنك وشافك، ولا تعلم أنه من مكوناتك عناصر الحديد اللي عندما تتحلل تعود إليه. هو يرى رسالته وأنت الغالب. يقول لك بك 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 واشتغل بالقانون المثلث، شفت ضغط حريق فرقعه وأنت لا تعمل لي بالك حتى تكون لك آية. من أنفسكم آيات ومما عملت أيديكم. ما هو اللي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. امال يعني نعرف ازاي؟ فهنا ادانا صفات الوحدانيه في الخلق البشري القائم على به شر الان الى ان يتوب ويعود الى الله تاني. نروح منه فين؟ لا مفر، لا وزر، لا ولا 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 فتح عظيم ونور عظيم. تقوى الله، تنير القلوب، اتقان التدبر والتفكر. يبقى ده تكون 3 1 2 حتى نشأت وحدانيته اللي ولد لنا ال7، وحتى علمنا ان ده ال5 عناصر يحملها الزوجين يبقى ده 7، ولكنه ابن ال9 النواهي المشكله من 3 كل واحده بلس 3 يبقى ده 9. حتى نؤمن ونؤمن بقانون المثلث كيفيه العروج والدرك، وانتهينا مش اهل كهف، لا ده انت فوق بالمثلث فوقك وفتح لك وخلاك شفت النور. يلا نبني بقى للمساكين والمحتاجين، الناس اللي بتموت من عملت ايدينا. العبث والغلاف الجو عاد على ابنائنا بينا، ابدا بيهم حتى تكون الايات لنا قسطاس مبين في الافق المبين. فعندما نشهد بالوحدانيه عن علم انه واحد احد فرد صمد واعطاك صفه ذات العلي بمقياس مثلث نواة الذره حتى تتدبر اين الخالق والمخلوق. هنا سيعود المثلث ويتكاتف ويشد بعضهم بعضا ويبحث عن الرابع اللي هيؤدي من ده شرط ضغط حريق. دول القواعد الاسس الثابته اللي هتدير لك محرك دفع الرباعي. قانون الضغط ان المثلث يشكل قانون بحث يلقف كل ما سبق ويعلمك بما تأخر عليك وأنا الأوان أن تنجزه لأنك تأخرت كثيرا كتير. فهنا شهدنا له بالوحدانية عندما نخلق ونكون واحد آدم، حتى نعي من خلال الأفق المبين أن هو هيأ له في 7 مثانة كانوا بلاه شغالين مع مراعاة وضع الديمومة، ولكن جه حتى يسبح بهذا الفلق العظيم المسمى بمثلث وبداخله فلك. فرق بين الفلق عندما يكون مثلث ظل ذي الثلاث شعب، أبيض دخان السماء، أحمر شموس ومجرات، أسود أراضين. فلق مثلث عظيم كالطود العظيم جسده لنا في البحر، ولا نعي مقياس الذره الطود المؤدي الى حتى نخترق بقى ونشوف الايات فوق شغاله ازاي القائمه على القرانيات اللي بتبدا من الزبر حتى التوراه والانجيل والقران. يوم الجمع وجمعناكم والاولين في هذا الكتاب العلم. ما هو في مثلث، ده مثلث قسطاس مبين ومعلوم لاهل اللب. تحصل على دكتوراه فيه في عالم الذره، تحصل على دكتوراه ودكتوراه لا تتعدى المثلث.
يعني المثلث ده صعب، حمله صعب. مثلث يديك ذرة إعلام، ذرة نشر، ذرة صدق، ذرة شجاعة، ذرة أصلها حقوق برضه، شجاعة وجراءة. أصل أنت واقف أمام الله ما وجعل لي رؤيته أمام عيني. اللي بيكلمني ده التقاط الروح، أرى في السمات الربانية القائمة على التراحم والإخاء. نراه رب بمقياس ذرة له خالق، ورحمن بكظم الغيظ، ورحيم مع مراعاة وضع الديمومة. صبر وبشر الصابرين. فادانا صفة الوحدانية في ذات آدم، وجد قبله 7 يعملوا بقانون الديمومة، وأتى بآدم حتى يسبح بحمد. وشوف بيعمل إيه في حمد. ادانا صفة الوحدانية في أنفسنا حتى نعي أن هذه السبعة وأنا من مكوناتها واحدة من زوجين النفخة اللي هراها في رمي البصر والنفس. مثلث هو هيفترض، هينهار هذا البنيان اللي نفخ فيه، هذا السور اللي نفخ فيه قائم على 3 تمانيات. هذا أول 8 وده الثانية وده الثالثة. ال3 في 8 تضربهم يدوك 24 ساعة. أصل أنا كنت رقيب أول في الجيش، ألف كويس بس بعيني، ولذلك كانوا أساتذتي ما يتعاملوا معايا إلا بعيني، وكلما ارتقيت ترى أساتذة. فلا بد على صاحب منصب يعي أنه متقي ويتقي ربه في هذا الرقي حتى يدوم مع مراعاة وضع الديمومة، لأنه هيبقى نواه يمسك الزوجين، يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، والكافر يهديه، وعنده مثلث يتعاون معاه مكون من مسلمة يهودية مسيحية، يبر هذا المثلث ويتقوا الله فيه. في مشاكل، ولابد أن نتصالح مع الله. لنا صفة الوحدانية من خلال قانون الوحدانية بأبونا آدم حتى نعرف أن واحد أحد فرد صمد هو صاحب هذا التكوين، كما كنت أنت صاحب التكوين أول الزوجين. أم خلق الزوجين ذكر وأنثى حتى ترى رقم 3 الابن المشاكس وأولهم ورابعهم ربنا. ادانا سيدنا محمد مقياس المثلث، فما بالك باثنين اللي هم أول الأزواج أقدم الأسباب، حتى تعي أنها يتكامل المثلث عندما يرى يزرع فينا الزوجين القرآن والسنة الجامعة لكل الديانات اللي وصفت أمنا بمريم بخير وصف، ووصفت كل الأنبياء اليهود والمسيح بخير وصف، لأن كل نبي بيشكل منه نواة شكلت عنصر وتشعبت في ديانته حبا في الله ثم فيه. ولكن احنا كمسلمة نحب كل هذه الأنبياء قدهم بما يعادل 101 مرة، حتى نعي ان 70 لها ميقات وال101 له ميقات. اصل طبعا بتيجي كتير ما عادش فيه بركه. شهدنا له بالوحدانية
يبقى كده عرفنا الواحد عندما ادانا اول الازواج اما مثله سيدنا محمد فما بالك باثنين ثالثهما رب العرش العظيم، وهو اولهم وثالثهم. ولكن اولهم تكمن في النفس، وثالثهم تعطينا الصفه إن إضافة، إنك تضيف، والواحد هو سر وضع الدينونة. أنت السر بتشكل من المادة رد الفعل. انضرب المثال بقانون العلم القائم على قانون الذرة الذرية القائمة على الذرية حديد ونووية تحسبها نور وهي نور. بقانون مثلث نواة الذرة قد ما خلنا جبروت يعني كله فرقع بهم. نروح نقول له كنا بنفرقع بهم بعياله وبنعيد على خير ما انجبت الدماء اللي لقبها لنا سيدنا محمد وشبهها بالمسك ايا كانت ديانتها، لان اوصى باهل الديانات خير. وراهن عند اليهود البرع وراهن عند المسيح كذا عشان يعرفنا ان ما عادش في تكليف بيننا ونصدق القول ابتغاء مرضات رب غفور رحيم. ادانا قانون الوحدانية عشان يشهدوا بالوحدانية، علشان نعي بقى ان احنا اللي بنزرع الازواج هذا الصورة اللي نفخ فيها يعود والنفخة تعود معاها النفس. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مصرنا ما فيش